هسه حاليا احنا بشهر رمضان، واهم شيء انه ندعم المشاريع البسيطة والاهم المراة. شلونك حنين؟ اهلا وسهلا. شو اخبارك؟ الله يخليك. شو تقدمين هنا حاليا؟ والله اقدم المشروبات ساخنة، عندي قهوة شوكليتيه طبعا. حلو. المشتهره بها اني بالفستق الحلبي، وقهوة عربية، وكل نوع به حلوة وساده ووسط. أكيد. واقدم المشاريب كابتشينو، شاي كرك، و hot chocolate. تفضل غاتي، هاي حنين. قهوة شوكليتيه. حلو. بدون اي نشا ومثخنات. يعني بدون أي كلها طبيعية. إضافات. طبعا، والخلطه انا اخلطها، وهاي فستق حلبي. عاشت ايدك. وهم هذا نقولهم القلاص بالعافية. قد سعره بيدك؟ 1000 دينار. طبعا حنين تعتبر من المشاريع البسيطة اللي هي صدق انه احنا نحتاج نجي ندعمها او نشتري من عندها. انتقلنا هسه من القهوه، وين جينا؟ اذا نسوي ذره هماتين وياها، هم مأكولات شتوية، نضيف اول شيء الذرة ضفنا عليها. الزبد احنا. ضفنا الزبد، وهسه نضيف الذره. اكو نكهات اللي يحب، نكهة دجاج، نكهة جبن. طبعاً، أكيد. بابريكا، فلفل اسود، دبس الرمان، كاتشب، مايونيز. حلو، سمعت ان انت الكابتن. خريجة التربية الرياضيه. خريجة التربية الرياضية. ان شاء الله الماجستير. ان شاء الله. تفضل، هسه هاي عاشت درجة. ايدك. لك دبس رمان شوي عليها. خلينا دبس الرمان. ونقول صحة وعافيه. حنين، هذا القلاص ايش قد سعره؟ 1500. حنين، انا القهوة ما احبها الصراحه، ايش راح يسوي لي انت؟ اريد من ايدك الطيبة. راح اسوي شيء المشهورة بي اني، اللي هي القهوة الشوكولاتيه بالفستق. طبعا حنين هنا دائما يقولون ان هي مشتهره بقهوه شوكليتيه، فراح نجربها قدامكم، تشوفون التفاصيل الحلوة اللي قدامكم وقعت هي ما يخالف. طيبة والله. صراحة. والله طيبة الصراحة. يعني انصحكم تجربون القهوة الشوكليتيه. حبيتوا تزورون حنين، راح يكون مكانها بالكراده داخل شارع العطار مقابل مجمع الملك. الكلمة الاخيرة شنو حنين؟ كل ما تشرب قهوة اذكرني، لان انا اسوي اطيب قهوة بالعالم. انا عمر حلمي، لا تنسون تتابعوني.